السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن نتكلم عن مصطلح الأوفررايد. طبعا الأوفررايد دائما يتم استخدامه مع الانهيرتنس، مع الوراثة. لكي نبدأ بتوضيح مفهوم الأوفررايد، في البداية ننشئ ملف جديد. هذا الملف أعطيه اسم override. لاحظ الآن لو كان لدي مثلا كلاس، هذا الكلاس اسمه مثلا shape. طبعا أعطي مثال بسيط لكي تتوضح الصورة. في داخل هذا الكلاس مثلا لدي دالة اسمها print shape. لاحظ، وتقوم بطباعة كلمة shape. لاحظ الآن لدي كلاس shape، وفي داخل هذا الكلاس دالة واحدة اسمها print shape، وهذه الدالة تقوم بطباعة كلمة shape. الآن لو أتيت وأنشأت كلاس آخر، مثلا كلاس اسمه rectangle. لاحظ الآن، وأجعل هذا الكلاس يرث كلاس الشيب. لاحظ، وبعد ذلك أنشئ كلاس آخر. طبعا لا عليك من الخطأ، سنقوم بتعديله فيما بعد. وهنا أنشئ كلاس آخر، مثلا هذا الكلاس أسميه circle. لاحظ، وأيضا أجعل هذا الكلاس يرث الشيب. أيضا هذا الكلاس يرث الشيب. الآن لدي كلاس shape rectangle circle. كلاس الريكتانجل والسيركل يرثون الشيب. لاحظ الآن مثلا أنا أريد أن أنشئ دالة في داخل الريكتانجل. هذه الدالة وظيفتها تقوم بطباعة كلمة rectangle. يعني مثلا أأتي هنا أقوم بكتابة دالة مثلا، وأخذ هذه كوبي بشكل سريع، أضعه هنا مثلا print. هذه دالة أسميه rec بهذا الشكل، وهنا الدالة تقوم بطباعة كلمة rectangle، وكذلك نفس الحال أضعه في داخل circle، لكن هنا أسمي الدالة print cir، وتقوم بطباعة كلمة circle. لاحظ الآن أنشأت ثلاثة كلاسات: كلاس shape rectangle circle. هذا كلاس الريكتانجل والسيركل يرثون الشيب. لاحظ أنا وضعت في داخل الريكتانجل والسيركل دالة، كل دالة من هذه الدوال print rec أو print cir فقط وظيفتهم قيام بطباعة كلمة rectangle. طبعا ممكن الآن أن أستفيد من موضوع الأوفررايد. كيف يعني؟ يعني بما أنه الريكتانجل يرث الشيب والشيب في داخله دالة اسمها print shape، ممكن أن أستخدم نفس هذه الدالة في داخل الريكتانجل وفي داخل السيركل، لكن أعمل عليهم override. يعني أقوم باستخدامهم في داخل كلاس الريكتانجل والسيركل، لكن مع التعديل. هذه العملية تدعى override. نوضح أكثر. لو هنا الآن أتيت قمت بكتابة، لاحظ بالبداية أصبح في داخل الكلاس div، وأقوم بكتابة print shape، وهنا أقوم بطباعة print rectangle. لاحظ الآن بما أنه كلاس الريكتانجل يرث الشيب، فأنا الآن بدل أن أنشئ دالة جديدة، قمت فقط بعمل override، يعني تعديل على هذه الدالة الموجودة في داخل الشيب. كذلك الحال أخذه كوبي وأعمل override لدالة البرنت شيب في داخل كلاس السيركل، لكن هنا إيش أقوم بكتابة print circle. لاحظ الآن هذه العملية تسمى override. أنا أخذت دالة من كلاس السوبر، يعني كلاس الموروث، وهذه الدالة قمت بعمل عليه تعديل. هذا التعديل تدعى عملية override. فالآن لو أتيت هنا قمت بكتابة مثلا OPG shape، يعني object من الشيب، من كلاس الشيب، وقمت باستدعاء دالة الشيب OBG shape دوت print الشيب. لاحظ ماذا سيتم طباعة؟ سيتم طباعة كلمة shape. لماذا؟ لأن نحن الآن استدعينا دالة البرنت شيب من قبل object من الشيب، فقام باستدعاء هذه الدالة. لكن لو الآن أنشأنا object آخر OBG مثلا rec، يعني اختصارا للريكتانجل، يكون من كلاس الريكتانجل. لاحظ وهنا أأتي وأستدعي نفس الدالة، يعني أقوم بكتابة OBG rec دوت print shape. لكن لاحظ الآن هذه الدالة print shape
نحن عملنا له override في داخل الريكتانجل، فبالتالي سوف لن يتم استدعاء هذه الدالة، يتم استدعاء الدالة التي قمنا بعمل له override. نقوم بتشغيل البرنامج. لاحظ في البداية قام بطباعة shape لأن الأوبجكت الأول هو من كلاس الشيب. لاحظ هذا الأوبجكت الأول من كلاس الشيب. الأوبجكت الثاني لاحظ يستدعي نفس الدالة، لكن بما أنه هذه الدالة قمنا بعمل له override فبالتالي قام بطباعة rectangle. لكي تتوضح الصورة أكثر، لو قمنا الآن بإنشاء أيضا obj cir بيكون من كلاس circle، والآن لاحظ استدعي نفس الدالة obj cir dot print shape. الآن الدالة التي ستستدعى هي دالة الprint shape لكن الموجودة في داخل السيركل، يعني سيتم طباعة circle. نقوم بتشغيل البرنامج. لاحظ قام بطباعة في البداية shape rectangle ومن ثم الاستدعاء الأخير من قبل object من السيركل. فملخص هذا الدرس الأوفررايد هو عملية تعديل على دالة موجودة في الكلاس الرئيسي، في الكلاس الموروث. يعني نحن لاحظ ورثنا الكلاس الشيب ومن ثم قمنا بالتعديل على هذه الدالة، فهذه العملية تسمى override وتستخدم بكثرة. طبعا فقط أعطي مثال بسيط لكي تكون الصورة واضحة.